واش المبروكه ان شاء الله تدخل لكم صحه وسلامه والعافيه. اليوم ان شاء الله غادي نوجد الشباكيه على الطريقه ديالي، شباكيه باللوز. هنا عندي واحد الكيلو ديال الدقيق الابيض غربلته مزيان، وهنايا عندي واحد الكاس ديال الزنجلان حمرته وطحنته مزيان حتى تعلك. زدت معاه واحد الكاس ديال اللوز حتى هو حمرته وطحنته، حمرته غير شويه وطحنته مزيان. وزدت معاهم النافع، واحد 4 كاس ولا نص كاس ديال النافع طحنته، واحد المعلقه صغيره ديال القرفه. هادشي كله تغربل مزيان، علاش؟ باش ما تقطع لنا الشباكيه من بعد. دابا غادي نضيف هذا الخليط هذا هنايا، وغادي نزيد واحد رش. هنايا عندي المسكه الحره، غندير واحد المعلقه ديال المسكه الحره هكذا، معلقه صغيره. وغادي نزيد واحد المعلقه ديال خميره ديال الخبز هكذا، واحد المعلقه شويه تكون كبيبره. وهنا انا ذوبت الزبده، ذوبتها مزيان. غندير هنايا كاس الزبده، حيدت من فوق من هذاك الفراره، وداك شويه اللي بقى يعني ما غنكملهاش حتى لتحت. بسم الله. صافي. غادي ندير واحد الحكه د اللوزه، هي شويه صافي، هي واحد شويه. ودابا هذا الخليط غادي نبسبسو كامل. بسم الله حتى يترمل. غادي نبقى ندير له بحال هكا حتى كيترمل لنا مزيان. ديك الساعات عاد غادي نزيد الزيت النباتيه. غادي نشوف ديك الساعات شحال خصني نزيد ديال الزيت. خص الخليط يترمل مزيان. دابا غادي نبدا نضيف الزيت. غنزيد هذا الكاس هذا، غندير غير النص ديالو وعاد نشوف شنو غنزيد. صافي وغنكمل. صافي غنبقى غاديه بحال هكذا، كندخل هاد الزبده وهاد الزيت في هاد النواشف بهاد الطريقه حتى غيبان لي ان هاد الدقيق هذا ولا مرمل مزيان. ديك الساعات غادي نبدا نضيف الماء زهر، وغنزيد واحد شويه ديال الخل ابيض، قياس واحد المعلقه صغيره. صافي هكا. دابا بان لي راه ترمل مزيان، هانتوما كي كتشوفوا كيبان دابا مرمل مزيان. نسيت ما ضفت واحد شويه د الملحه، نزيد واحد شويه د الملحه. وغادي نكمل هاد الزيت هذا اللي بقى لي. دابا غادي ندير واحد الكاس هكا ديال الزهر قد هكذا. وهنا كنت دايره ذوبت هنا ضماد الزعفران، غادي نزيدها. وغندير واحد المعلقه كبيبره ديال الخل الابيض. هذا حتى هو كيخلي لنا الحلوه كتفتى شويه. دابا غادي نبدا نجمع، وداك الساعات غيبان لي شحال غنزيد ديال الماء باش تجمع لي العجينه. العجينه خص تجمع، ما تكونش جاريه، ما تكونش خفيفه، خصها تكون شويه قاصحه. علاش؟ باش من بعد منين نبغيو نطلقوها كتعطينا الطعم انها تطلق مزيان. يعني دابا يلا جمعت نص الكميه، ودابا غنكمل هذه، غنزيدها شويه ديال الماء وانا كنجمع تنسالي. ودابا هذه العجينه منين جمعتها كي كتشوفوا راها قاصحه. صافي غندير غير واحد الكعكه شويه، وغنديرها في البلاستيكه وغنخليها ترتاح واحد ساعه المكانه.
صافي دابا غنجمعها وغنديرها في بلاصتيكه ونخليها ترتاح. نتلاقى معكم ملي ترتاح العجينه باش نوليو نكوروها ونعطيوها عاوتاني الوقت ديالها باش ترتاح. من بعد ما ارتاحت العجينه دابا غادي نشدها وغادي نفرقها هكا كويبرات صغيورين مقادين، وغادي نخليهم عاوتاني يرتاحوا مره واحده اخرى. بعد ما ارتحت واحد شويه غنولي نبقى نطلق وحده بوحده. كيف كتشوفوا غنطلقوا ما غير هكا تلقى يعني ماشي بزايد. نعرضها شويه وغنجمعها بحال الشكل، غنطوي الملاوي بحال اللي كنورقها. صافي غنطوي هكا 4 ديال الطويات، جوج من هكا ومن هكا، ونخليهم يرتاحوا. ومنين كيرتاحوا كاملين عاد غادي نبدا نطلق الشباكيه ونبدا نشبكها. دابا صافي هنايا غادي نبدا نطلقها بالدلاك، نطلقها واحد شويه بالدلاك، ومن بعد غادي نديرها في الماكينه اللي كتطلق ليا مزيان الورقه باش كتجي رقيقه. هي الشباكيه انا بالنسبه ليا كل ما كانت رقيقه كتجي زوينه. انا ما عجبش عليا الشباكيه اللي كتكون غليظه. صافي نخلي غير على هذا السمك هذا وغنطلقها هنايا حتى كي كتشوفوا كترجع لي تقريبا بحال شي ورقه. دابا صافي غادي نبدا نقطعها بالناعوره وغادي نبقى نخرصها على الشكل اللي انا موالفه كنخرصو به. كيكون كيجي ساهل بزاف وما فيش كثر تعقيدات. كنديرو بحال هكا شرائط كي كتشوفوا. كنلوي اللويه على 2 صبعان، وعاوتاني كنزيد اللويه الثانيه على 3 صبعان، واللويه الثالثه على 4 صبعان. هنايا جربت هذا الشكل ديال بابيونه، درت غير 2 منهم، ولكن من بعد كملت شباك عادي. هانتوما غادي تشوفوا كي قلنا الاول 2 صبعان غنزيدو 3، ومن بعد غندوزو للصبع الرابع. هذه درتها شويه ناقصه وصافي كتبركي عليها مزيان وكتجمعي لها داك الجنيبات ديالها. صافي هذه اسهل طريقه باش تخرصي الشباكيه. صافي كي كتشوفي هذه اسهل طريقه. كتاخدي شريط كديري هكايا شريط طويل شي شويه. انا راه كنخدمها هكذايا صغيره. هنا راه كنت كنتعاون انا واختي. هانتوما كي غتشوفوا غنلويه على 2 صبيعات، من بعد على 3 صبيعات، وصافي كتبركي لها بالجناب، تبركي لها مزيان وتخليها حتى كتساليها كامله. صافي كتسخني الزيت مزيان وتبداي تقلي وكتعسلي. انا ما كندير العسل، كنحاول شويش نجري باش ما كتجيش الشباكيه لاصق فيها العسل بزاف. كتجي هكا غزاله وزوينه وكيجي يعني كتجي مقبوله في التعسال ديالها. صافي هذا هو الشكل النهائي. نتلاقى معكم ان شاء الله في فيديو جديد، ونتمنى ان شاء الله نكون خفيفه عليكم في هذا الفيديو. تهلاو في ليا في راسكم.